السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راني باغا ندير الطاجين تاع البرقوق. نبدو على بركة الله في المقادير. بسم الله. نجيب هنا اللحم نديره هنا. اللحم راني دايرة قطع كيما هاك، راني مقطعات. ندير عليه الزيت وندير الملح، شوية ملح، ندير القرفه، كركم، الزنجبيل والفلفل الاسود. نخلط كل شيء مع بعضه كيما هكا، نديرهم هنا يترقدوا كيما هاك، يترقد كاع مع الخليط كي هاك. نزيده مغرف نتاع السمن، مغرف تاع السمن نديرها مع الزيت، نخلط كل شيء مع بعض. نخليهم كيما هاك يترقدوا ونمشوا للطاجين. نجيب هنا الطاجين ندير فيه الماء، البرقوق اللي غسلته وشللته ها هو. ندير له شوية ملح، ندير شوية قرفه، وندير العود نتاع القرفه، ندير الكركم والزنجبيل وشوية حبه كحلة. ندير شوية سمن، نخلط كاع كل شيء مع بعض ونديره يطيب فوق النار. نشعل عليه فوق النار يطيب، خاطرش نديره يطيب وحده باش ما يكحليش المرقه. هنا درت الطاجين، درت البصله. نجيب هذاك اللحم اللي تبلته نديره هنا، نديره غير قطع كيما هاك، قطع شوية كبار، نديره هنايا ونخليه هنا يتقلى مليح. نزيده شوية سمن ونخليه يتقلى. تقلى اللحم مليح ها هو. دوك ندير له الماء، غير شوية الماء دافي، ندير له شوية ماء دافي. ونخليه اللحم يطيب مليح. هنا الطاجين اللي راني دايرة فيه البرقوق ندير فيه مغرف تاع عسل، كما هكا مغرف تاع عسل، وندير السكر، شوية سكر، نخلطه ونخليه يطيب. خليه حتى نشوف داك البرقوق تنفخ ونطفي عليه. ندير عود تاع قرفه ونغطي ونخليه. هنا راه طاب لي الطاجين وطاب اللحم. نجيب داك البرقوق اللي طاب هنا في الطاجين ونحطه هنا غير بالحبه هاك، نحطه هنا. نزيد هذيك لاصوص شوية من ديك اللي طابت مع البرقوق. نخلي الطاجين كيما هاك يعقد شوي ونطفي عليه. هذا هو الطاجين تاع البرقوق اللي درته معاكم اليوم. درت معاه شوية لوز ولا راه طايب وراه عاقد. نتمنى يعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.